النهارده معانا فرحت جدا. يا حبيبي حابب اقول لك حاجه بقى بصراحه. يلا. مفيش حد ما زهقش من اللي انت بتعمله. اللي هو ايه؟ جون كاس العالم؟ يا اخي كفايه بقى، زهقنا. عارف دلوقتي ال السلام بيني وبين الناس ايه؟ اهي. زهقت يا مجدي، ما هو زهقت. انت تزهق براحتك. انا زهقت. الناس ما زهقتش، الناس حابه الافيه. انت معكش غيره؟ ما هو ده كان وانا رحت كاس عالم تاني. طيب ما خلاص بقى اعمل ترند تاني. طب انت عارف بقى ان الجول ده مشكوك فيه اصلا؟ ان حسام اتزق من بره يعني؟ طب ايه المشكله؟ انا ماليش دعوه، انا مالي، انا ليا الحكم حسبه ايه؟ بقول لك انا عصبتك. لا انت ما عصبتنيش. والله انت عصبتك. احساسك هشرح لك ايه؟ انت لا يمكن هتحس باللي احنا حسينا بيه. انت قعدت تقول انت الاسطوره وانت مش عارف ايه، جه محمد صلاح محى كل لا ده. هو محمد صلاح اسطوره. بس انا اسطوره برضه. والله ما حد فاكر اجوانه. عارف ليه؟ ليه بقى؟ لان محمد صلاح